لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآيات هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. عبد الذكر قول فلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نموت وعليها نبيها نبعث إن شاء الله تعالى بسلامه بمنه وكرمه تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا شاكرا حمدا مستغفرا حمدا يوافي ما هو يكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم عظيم سلطانك اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد الصلاة تنجينا من جميع الأهوال والآثار وتقضينا جميع الحاجات وتنجينا من جميع السيئات وتحفظنا بعلمك أسرى الدرجات وتبلغنا بأعظم الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبدل الممات إنك على كل شيء قدير اللهم لا طعمنا جنة ولا تفتنا بعضا واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخير ورحمة خير الراحمين اللهم إنا نستغفرك ونستغفرك ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وأصحابنا وكل شيء أعطيتنا ونحن قوة بمداركنا مذهب السنة والجماعة إلى يوم الدين اللهم اغفر له وارحمه وآتيه وقنا اللهم اغفر له وارحمه وآتيه وقنا اللهم اغفر لها وارحمها وآتيه وقنا اللهم اغفر لها وارحمها وآتيه وقنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في الصلاة والموت والنجاة من النار والحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم عليه اللهم صل على محمد
صل وسلم عليه اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم عليه اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم عليه اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم عليه اللهم صل على محمد يا رب صل Lem senang dah. Lem lem. Minta. Minta. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Alhim na itu pakai ni yun. Awas yun. Dembele. Kau melendang ni melendang. Alhim na awas. Alhim na kali. Walang kemeja. Lambat siya. Apa? Pero takan. Bari. Tong. Tong. Karena dengan sini yang simpan di jendela. Napa? Ngani yun na. Lupa lu ke kanan. Buset. No. Ini bisa. Lepas. Video eden. Lagu melungkur macam kedua. Dia menaik melungkur. Ya jujur. Ya video. No. Maksud no. Tahu siya. Tahu. Tahu siya. Mak cowok saingan. Ayo hutang. Nyangkun. Yang ho. Miss.
Nanti ke bapak itu, ke bapak, ke bapak, ke bapak.